بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم كامل بخير، صحتكم لاباس ويلقاكم مهنيين. La vidéo تاع نهار اليوم كيما راكم تشوفوا راح تكون un vlog ولا جولة في محل نور على نور. هاد ال boutique spécial vêtements pour femmes، عندهم جبه، قفطان، كراكو، جبادور، عندهم des trucs بزاف شابين، الحوايج اللي عندهم بزاف شابين و les prix sont vraiment raisonnables. Donc ما تعطيوليش هاد la vidéo وكملوها حتى التالي. واذا كنتو la première fois تكروازيتو مع la chaîne YouTube ديالي، ما تنساوش les j'aime، commentaire، abonnez في la chaîne و activez la cloche تاع ال tout باش توصلكم notification à chaque fois من نحط فيها فيديو جديد. ويلا بسم الله بلا ما نطول عليكم نبداو. Tout d'abord نبداو ب l'adresse. Boutique نور et نور ولا محلات نور على نور جايين في la wilaya d'Alger، plus exactement في زوج عيون في ساحة شهداء. فيلميت لكم شوية على برا باش من تروحوا لتماك تعقلوا عليه، sinon خليت لكم la carte visite ديالهم، هاي كاينه تماك l'adresse، تكتبوها في ال Maps راح توصلكم حتى لعند الباب تاع المحل. وعندهم زوج محلات واحد اخرين جايين في زنيقه العرايس. هاي ليك la carte visite، ديروا عليها une capture d'écran وغارديوها عندكم. كيما شفتوا في la carte visite هاي فيها كامل les informations تاع هاد المحل، فيها numéro téléphone، l'adresse، فيها même une page Facebook، une page Instagram، تلقاو فيها la plupart تاع هاد les modèles، تلقاوهم portés تماك تشوفوهم خير، وتقدروا تجوزوا تماك une commande اذا كنتو تسكنوا hors la wilaya d'Alger، parce que هاد البوتيك راهم يديروا la livraison 58 ولاية. يعني عم يشتري كويس. شحال هذا؟ هذا اللهم صل على سيدنا محمد على بص ب 450، اللي كان ايه ب 750، اليوم بشقد ب 450. طلعي لي طلعي لي طلعي لي طلعي لي هالجمال. هلا ايش هلا هذا؟ ايش هذا يا غاده؟ اوكي السوري اللي معنا. ايش هذا؟ ايش هذا؟ هو يخدم الشعر. فرططه. تعالي نوري لك الجمال، نوري لك الحنية. من على بالي. شوفي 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 لي هالرقة، شوفي شوفي العرض القماش، خدمة على اليدين كله ايه 30 450 خالتي وحياة عيونك من 7:30. هي خالتي شوفي عم بعطيكي شغلة حفرها تحفير 250 هذا ايه بحزامه بكله 250. ايش عماير اميرات اميرات يا خيتو اميرات اميرات 195 اقل سعر جوهره انفتح 195. يلا 195 195 195 فوق 3.5. تعالى بص وهذه تعالى بص 250 وتعالي بص. كيما كنتو تسمعوا البنات les prix تاع القفطان اللي كان يدير 750 راهو ب 450، وجاي chargé وال tissu تاعو بزاف شباب perlé و même temps يخدموا بزاف الشعرة هادوما. عندهم الجبة تاع 250، وعندهم les robes تاني اللي كانوا يديروا هادوك les robes اللي فيهم une cape اللي كانوا يديروا ب 700,000 راهم يديروا عندهم 350,000، والجبه تاع tissu جوهره راهي دير 195,000. هادوما profitez وراهم دايرين les promos. شوفوا لي هاد le nouveau modèle تاع les robes en satin مع une veste تاع كاراكو، هذيك ال grenat le bleu roi مع le blanc cassé ب la veste noire، هادو يديروا 450. وهذيك اللي راهي au milieu la couleur تاعها bleu ciel هذيك 350، وهذيك noir وهذيك ال grenat اللي راهي كامل في الطرف 550,000. هاد la robe ولا جبه la couleur تاعها grenat، tissu تاعها قذيفه chargée، فيها la ceinture ديالها، ال prix 350. وكاين هادو منا ب 450,000، يعني chaque modèle ال prix تاعو، وهاد ال prix تاع البرومو. نفوتو لهنايا الكراكو، هاد الكراكو تاع شعره، شوفوا les modèles اللي كاين، هذاك le bleu roi، l'aubergine، ال vert، ال rouge، ال noir، هذا ثاني هادو كامل تاع الشعرة. به بالسروال تاعو، بسروال شلقه، ال prix تاعو 1.5 مليون. كاين تاني هاد السروال قماش حرار، هادو ال prix تاعهم 1.5 مليون. يعني vous avez le choix، تحبوا بالسروال ديالو ولا تحبوا تبدلوا له سروال. كاين بزاف les modèles وكل واحد وال prix تاعو. كيما هادوما قلنا 1.5 مليون، هادوما شعره حره و perlé، وهادوما تاع التصديره. لو كان تروحوا منا ومنا تلقاوهم حتى 2 ملايين. donc profitez البنات. وكاين même حاجة خفيفة simple هكا تاع invité برك ب450 الف بيه بالسروال ديالو كراكو complet. شوفوا منا تاني البنات، كاين جبب، كاين تاع 250، وكاين هادوك style caftan، هادوما كيما ال vert، ال bleu، ال grenat، هادو 280. وهادوك الموديل الاولاني اللي فيه la cape ب 250. شوفوا لي هاد les modèles، هادوك اللي الفوقا كامل، هادوك ماشي جبب، هادوك جابادور، كانوا يديروا 450 الف، راهم دايرينهم برومو ب 240 الف. وهاد الجبيبات منايا، ال grenat، ال bleu، ال vert، 350 الف البنات، هادو اللي زوميت عليهم. منا كاين les modèles جديد عباية، كاين simple وكاين تاع عراس. هاد ال modèle la couleur تاعو bois de rose، فيه deux couleurs، فيه هاد la couleur وفيه في noir تانيت، وال prix تاعو 850 الف. حنخلي لكم la photo تاعو في noir. toujours مع الجبة ولا les caftans ولا هاد الجبب خفاف، هادوما les prix تاعهم ما سقسيتش على يعني كل وحده وال prix تاعها. l'essentiel les prix قلنا راهم entre 250، 300، 350، 400، كل وحده وال prix تاعها، وراهم en promo. كيما هاد le modèle تاع الفوقه هدايا 350 الف، هادو راكم تشوفوا فيهم 350. هادوما اللي منايا كيما هاد ال vert وال mauve، ال bleu، ال rose، 300 الف. والجابادور هادوك اللي مستفين من الفوقه 240 الف، راهم promo. les prix كاين اللي شفيت عليهم، كاين اللي ما شديتهمش، وكاين اللي ما سقسيتش كامل parce que المحل كان الله يبارك معمر بالغاشي. كيما هاد le modèle هذا اللي فيه la cape، ال grenat، le bleu وال rouge، هذا كيدير 250. وهادوما اللي زوميت عليهم style caftan، هادوما يديروا 280 الف. وكاين هادوما اللي راهم حاطينهم في la table، هادوما كامل ب 250. كاين بزاف les modèles، يعني حوسوا وتشوفوا. هادو ب 250 ونزيدو لكم معاهم la ceinture. voilà، هنايا يعني une table معمره كامل بيهم، خيري واش يعجبك ب 250 الف. كاين هاد la robe 350 الف. voilà، هادي la robe ب la ceinture ديالها، ب les perles، قطيفة royale. voilà، 200، 350 الف pardon. كاين هنا تاني في هاد la table هادو الجبب تاع 100 الف، هادو الجبب تاع tous les jours، بصح qualité تاعهم quand même شابه. كيما راكم تشوفوا هنايا الطابله معمره كامل بالجبب، كامل 100 الف، 100 mille برك، وخيري واش تحبي. كاين بزاف les modèles، صورت لكم هكا، فتحت شوية وريت لكم les modèles اللي راهم كاين و les styles différents. كاين style تاع كبارات، كاين تاع jeunes filles تاني كيما هاد ال modèle ال mauve. يعني vous avez le choix و100 الف برك. profitez البنات قبل ما يخلصوا. هذا الموديل ماشي تاع 100 mille، هذا juste حطيته هنا باش نوريه لكم. هذا يدير 180 الف، فيه la couleur beige هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، وفيه ال vert clair، فيه noir، وفيه تاني ال grenat. بقاو فيه quelques tailles. هذا ال modèle simple بزاف شباب وبقاو فيه quelques tailles. l'essentiel البنات، سلعه كامل اللي كانت دير 750 كامل نقصوا لها، كامل راهي برومو. قفطان هذاك le bleu roi 380 الف. كاين هذا un autre modèle، شوفوا les détails تاعو، perlé، خدمة تاع اليدين، بزاف شباب، و le prix تاعو ما شفيش est-ce que 400 ولا 450. هكا البنات نكونوا وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنساونيش ب les j'aime، les commentaires، abonnez في la chaîne. ما بقى نقول لكم غير تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. bye bye et à la prochaine.